جوج ديال المشروبات ساخنين دق ببطلة الكحة، لا الناس العاديين ولا المرأة الحاملة. جوج الوصفات في هذا الفيديو، خليكم مع الفيديو حتى الاخر. الوصفات اللي كانوا كيصايبوا جدودنا، الوصفة الاولى للناس العاديين، الوصفة الاخرى للمرأة الحامل. الوصفة الاولى غنحتاجو الحليب العادي ديال البقر، كنديروه فيه معلقة ديال الزعتر او الازوكني. كنجيبوا اللوز، سوا يكون مقرمل او المحمر، سوا يكون عادي، من احسن يكون عادي. كنهرمشوه، يمكن لكم داك ازوكني او الزعتر حتى هو طحنوه. كنلوحو كلشي في ديك الكاسرونه، كنخلوهم يطبخوا مزيان واحد 10 دقائق مع بعضياتهم. كنزيدو عليهم العسل، من بعد ما كيطبخوا كنزيدو عليهم العسل حتى كيطبخوا. كنطفوا عليهم، كنزيدو عليهم واحد معلقه العسل كبيره، وكنخوهم كتشربوهم وهما سخان في الليل. كتشربوا كاس، جوج الكيسان، حتى 4 الكيسان ماشي مشكل. شربوه ونعسوا، ما تخرجوش للبرد. من الوصفات اللي سبحان الله العظيم يعني كيكمدوا الصدر، ديك الكحه كتنقص ليكم في الليل. الوصفات اللي كانوا كيديروا جدودنا زمان، كان كديرها جده الله يرحمها، كانوا مشهوره بزاف هاد الوصفه زمان عند ناس زمان. ونفس الوصفة غنديرو، ولكن ما غاديش نديرو فيها الزعتر بالنسبة للمرأة الحامل، لأن المرأة الحامل الزعتر راه ما مزيانش ليها على قبل 11 سخون. بقاو مع الفيديو حتى الاخر. بالنسبة للمرأة الحامل غنخرج هذاك الجردة عندي، وغنقطع شوية ديال النعناع كيف ما شفتوا. جبت شوية النعناع من برا، النعناع مع شوية افلايو. غنجيبوا الحليب نفس القضيه، نديرو فيه شويه اللوز، نخليهم حتى يطبخوا مزيان مع بعضياتهم، حتى يغلى داك الحليب مع داك اللوز. قد ما غلاو مع بعضياتهم قد ما مزيان. وين فوا يبدا الحليب يغلى مزيان، نلوحو عليه النعناع باش داك النعناع ما يتحرق. صافي منين يغلى واحد 10 دقائق مع بعضياتهم، ونطفيو النار. نضيفو عليهم غرفه العسل، العسل يكون حر. هاد الوصفه هادي ما كتضرش الحامل، يعني من الشهر الاول حتى كتولد ما يغسل بها حتى شي حاجه. وفي نفس الوقت كتنفعها في وقت الكحه وفي وقت المرضى، يعني في وقت هاد نزلات البرد. هاد من الوصفات اللي كانوا كيديروا العيالات زمان. صافي كتشربها حتى هي في الليل بالصحه والراحه، وتشربها في اي وقت بالصحه والراحه. كانت معكم هو ريا زمان.